السلام عليكم متتبعين ديالنا. اليوم جبتكم واحد الوصفه جديده اللي غادي تكون وصفه ماشي ديال الطبخ، غادي تكون وصفه تقليديه ديال السعله ولا ديال الكحبه اللي كتكون يعني منتشره هاد الايام، خصوصا مع هاد المتحورات، هاد البرد اللي غير مسبوق صراحه. يعني هاد الوصفه السحريه كنسميها ان شاء الله غادي تجربوها، غادي ترحموا لي عليها الوالدين، حيت حل سحري والله العظيم، عن تجربه زوينه وخصوصا للدراري الصغار. الدراري الصغار اللي كيعانيو بزاف من هاد الكحبه، كتكون صعيبه عليهم خصوصا في الليل. هي نورمال كتجي بزاف في الليل، وان شاء الله تجربوها. هي يعني بمكونات بسيطه، جوج المكونات ماشي بزاف، وموجودين في كل الدار تقريبا. يعني اعتقد ان يعني مثلا بحال العسل، ان المكون الرئيسي اللي فيها العسل، خاص تكون العسل حره من نوعيه زوينه. عندي هذا العسل هادي، وفيها اللفت هذه كان ان الوقت ديالها يعني موجوده في كل دار. غادي نديروها وغادي نوريكم طريقه التحضير كيفاش غادي تكون. غادي نقشر اللفت ونرجع. من بعد ما قشرت اللفت غادي نقطعها. من الاحسن ما تحكوهاش، لانه الا حكيتوها غادي يعني داك الماء كامل غادي يضيعوا. حنايا كنحتاجوا داك الماء اللي غادي يخرج من اللفت مع العسل، غادي يدير المفعول ديالو هو اللي بغينا. غادي نقطعها بهذه الطريقه. انا غنحاول خصكم تقطعوها رقيقه بزاف، تكون رقيقه بزاف بحال هكا. نوريكم مثلا الطريقه. قطعوها بحال هذا الشكل هكا، طراف يعني بحال الفريت، ولكن تكون رقيقه بزاف. وتقطعوها هكا مربعات صغارين بزاف. الا عندكم هاد اللفت هكا كتكون صغيره، ديروا حبه كامله. الا عندكم داك اللفت اللي كتكون كبيره، من الاحسن غير واحد الطريف صغير، ما تحتاجوش بزاف. يعني ماشي ضروري ديروا اللفت كامله. يعني حنايا غنحتاجو غير داك الماء اللي غادي يخرج من اللفت بحال هكا. نسالي الكميه كامله. شي حاجه ساهله وزوينه. احسن كاينين مثلا الوصفات الاخرين اللي بالعسل، بحال كديروا الثومه. يعني الثومه بحال الثومه انتيبيوتيك طبيعي، ولكن المشكله ديالو كيخلي الريحه، وبزاف ديال خصوصا الدراري الصغار ما كيبغيوش. كاين الثومه وكاين اللي كيدير مع الماء ديال البصل، ولكن صراحه بهذه كيكون المذاق ديالها زوين، ويعني والنتيجه ديالها سحريه زعما المعنى ديال الكلمه صراحه. يعني سحريه النتيجه ديالو. كنقطعوها هكا طرفات صغارين هكا. من بعد ما قطعتها، من بعد ما سالينا التقطاع ديال اللفت، انا حطيته في هاد لي جار هادو اللي كيكونوا بالقطايه. الا بغيتو تحطوه غير في شي كاس ماشي مشكل، غادي تحطوه هنا وغادي ديروا عليه واحد 2 حتى 3 المعالق ديال العسل الحر. انا غادي ندير 3. غادي ناخذو راس العامر ندير عليه، غادي نديرو هكا ونخلط مزيان حتى يتجانس كاع داك اللفت مع داك العسل بحال هكا. غادي نجيو شي سباتولا نحيدو منها هكا. ومن بعد ما تجانس ليا غادي نقيسو، ما غادي نديرو والو. دابا غادي نسد عليه. الا في شي كاس غادي ديرو على السلوفان وتخليوه على الاقل واحد ساعه هكاك. المهم فوقاش ما خليتوه يرتاح عاد حسن. حطيت القلمه ديالو ونرجعوا معكم. وبعد ما خليت داك الخليط ديال اللفت مع العسل الحر ترتاح، انا خليتها ليله كامله، ممكن غير نص ساعه ساعه، مهم ممكن نديروها. انا ما كنتش نحتاجها. دابا غادي نشوفوا كيفاش ولا. شوفوا بحال اللي درنا فيه الماء، وغير الماء ديال اللفت كتخلطوه بحال هكا مع كل استعمال. كتخلطوه وكتحاولوا تصفيو داك الماء هكا وتشربوا معلقه 2 3 4 المرات في النهار. ماء زوين ما تخافوش منه. الا ما نفعكم كيفاش كما كيقولوا ما غيضركمش، ولكن تاكدوا انه غينفعكم، خصوصا للدراري الصغار. وماشي غير ملي كتكون فيكم السعاله، حتى ملي كتكون فيكم ديك شويه ديال يعني بحال يعني كتكون شويه بحال انه عندكم شويه ديك البلاصه ديال
الحنجره ديالكم يعني فيها بحال الحلاقه وداك الشيء كينفع مزيان. المهم كيجي المذاق ديالو زوين، كيكون شويه حار مع ديك اللفت ولكن زوين، ماشي بحال مثلا مع الثومه ومع البصل شويه المذاق ديالو كيكون خايب. المهم كنحتفظوا به، ما كنديروش في الثلاجه، كنخليوه غير برا. ممكن يبقى مده طويله حيت فيه العسل، والعسل فيه بحال مواد حافظه، تخليوه حتى المهم مابقاش ما سالا. المهم هاد الكميه ممكن تاخذ لكم 3 ايام 4 ايام حتى 5 ايام على حسب شحال مع المعلقه اللي كتاخذوا في النهار. وصافي هذا هو. ونتمنى ان شاء الله تستافدوا من هذه الوصفه وتجربوها لكم ولوليداتكم. نتمنى لكم الشفاء العاجل في هذا البرد وهاد الامراض اللي كتدور. وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله، مع السلامه.